انا اختي سمعوا التقرميشه. اهلا وسهلا، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ لا خير، صحيحه، الامور كلشي مزيان؟ ايوا الحمد لله اختي. كي بقيتو؟ كنتمنى اختي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد. راويه مشات للمدرسه. ايوا اختي نبداو الماراثون. شوفوا الدار مجموعة، صبحت الدار مجموعة كلها، كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة في. وشوفوا انا فرحانة اختي، انا فرحانة. شوفوا اختي، شوفوا البيجامه، شوفوا البيجامه اختي، شوفوا الكتف اختي، شوفوا الكتف فين نازل اختي، شوفوا لي اختي. انا راني فرحانة، انا فرحانة. بدات كتبان النتيجة الحمد لله اختي. هاد النهار 12 يوم، هاد النهار 12 يوم في الاستمرار والتحدي ديال اختكم ابتسام. شوفوا اختي double menton، شوفوا قولوا الصراحة انتم راه غير نضاضره البنات راه كيبينوني ما عرفت كيفاش. المهم ها انتم، ها وجهها اختي، ها double menton، ها عرفتوا راه راكم شفتونا قداش كان double menton اختي. الحمد لله الحمد لله. شوفوا ملي كيكون الاصرار راه اختي كتوصلي داكشي اللي بغيتي، الله القاصر. المهم غادي ندير لهم البنات ان شاء الله اليوم les nuggets. غندير ال nuggets غنبارطاجيهم معكم، ديرهم لوليداتكم زوينين البنات، غنصايب نبارطاجيهم معكم. والمهم ها نتوما معايا اختي ان شاء الله، اي حاجة غنشاركها معكم. غسلت لك القريعه في الزيت. شوفوا اختي، شوفي لي اختي، شوفي لي اختي، ما بقاش فاش كتلقاي النتيجة صافي كتزيدي تشجعي حق الله. الحمد لله. المهم اختي هنايا غادي نعمر هاد القريعات ديال الزيت، غسلتهم. عطاء الله راه دايرة لواحد شوية يتفرج، حيتاش ما كيبرزطني البنات، ما كيخلينيش نخدم شغلي في خاطري. ايوا اختي كي دايرين؟ كي غاديين مع الوليدات مع المدرسة؟ راكم مزيانين؟ ايوا اختي نتمنىكم يا ربي تكونوا في افضل الاحوال ان شاء الله يا ربي. هنا غادي نعمل زويته بلديه. هنايا باش غندير هادو ديالي ديال باش فطرت ديال الشيا، مازالين لي شوية كنبقى كنشربهم كل شوية. بسم الله. هادو ديال الشيا البنات زوينين زوينين، هاد بذور الشيا البنات خصنا ناخذوهم كل نهار، والله راهم فيهم عرفتوا شحال الفوائد فيهم الجسم. حيت انا دابا كنستخدم اغلبية غير زويته بلديه. نزيد شوية بسم الله. صافي كندير غير القياس باش ما ويلا اختي نبداو على بركة الله. نبداو اختي في الماراثون عاوتاني ديال هذا النهار. الله يعاوننا والله يقدرنا يا ربي، هادشي اللي كاين. بنات راني مصبحه اختي الكوزينة نقية مجموعة صافي. هنايا اختي هانتوما عمرت هاد القريعات الزيت كنديرهم من هنا، كيبقى لي ال potager خاوي فين كنخدم صافي. دابا غادي نجبد البنات. بدر جاب لي البارح الدجاج ونقيته ودرت له الحامض وداك الشيء والملحه، غسلته مزيان مزيان صافي. دابا غندوز نقسمو في البلاستيكات وغادي نحيد الصدر باش نصايب معاكم ال nuggets. ايوا اختي، هنايا الفيديو د هذا النهار باديه معكم حتى العشيه. المهم البنات، حيت الصباح كان عندي ما يدار، راكم عارفين، واخا صبحت الدار مجموعه، راكم عارفين اختي. الصباح ديال الغدا عجنت هذا النهار خبيز، درت لهم غديوه. ايوا صافي، راويه درت لها lunch box ديالها في الصباح. المهم اختي، ما صورتش، كنبغي نوع لكم شوية في الفيديوهات. ايوا قلت العشية ونصور مع البنات، نيت كنت باغية ندير هاد الوصفات ونيت نبارطاجيهم معكم. عارفاكم اختي كيعجبوكم الوصفات والشهيوات. ايوا اختي، اللي في جهدي راني كنديرو. ما تنسينيش الغالية غير من ديك ال like، خليها لي اختي وخلي لي شي تعليق زوين بحالك. صافي البنات، انا ضروري هنايا بدر كيجيب لنا الدجاج، زعما جاب لي هنا جوج دجاجات، قطعتهم البنات في الليل وصايبتهم. كنبيتهم ضروري في الليل في الملحة والحامض مزيان مزيان، وفاش كنغسلهم حتى بسكينجبير. صافي ستفتهم في فريكو، حيدت الصدر ديال الدجاجة هو اللي غندير به ال nuggets. كنت غنبدا بال nuggets هما الاولين. صافي اختي، قلت غادي ندوز حيتاش راويه طلبات لي ال beignet. ايوا اختي، كلكم في الفيديو اللي داز قلتوا لي ابتسام ديري الراوية الشهيوات. ايوا اختي، ضروري الوليدات، راكم عارفين اختي الوليدات كيتشهاو، دابا كيتفرجوا، كيشوفوا هادي ويشوفوا هاد الوصفة ويشوفوا هادي. ايوا المهم البنات، غادي ندير لها هنا ال beignet، تا ال beignet صراحة توحشاتو، كيعجبها لا هي لا خوها، شحال ما درتو لهم. هنا البنات، هاد ال beignet انا راه كنديرو بلا زبدة وبلا حليب وكيجي غزال. راه هذه هي الوصفة المعتمدة عندي اللي كنشارك معاكم. شوفوا هنا خديت كيلو ديال ال force الحلويات من الحانوت، قلت له عبر لي كيلو كيلو بالحساب، الا عندك مثلا كمية كبيرة حسبي 5 د الكيسان د العنبه. صافي هنا البنات، كديروا 4 المعالق كبار ديال السكر، انا راني درت غير 2 معالق كبار. صافي انا بغيت نقص الحلاوة على حساب ولادي، زعما بغيت نقص لهم الحلاوه. صافي اختي، وغير الفرينة راها البنات طحناتها ماما، مازال ما دازش بدر يجيبها لي، وانا كنت درتهم لهم بالفرينه. الفرينة البنات هو كيكون هكا داير بحال ال force، ولكن هو كيكون ديال القمح، يعني تقدري ديري به كيكات، ديري به هكا هادشي ديال ال force، كتبدليه، كيكون بديل ديال ال force وكيكون زعما صحي شوية للوليدات. المهم ما علينا اختي، نرجعوا للوصفه ديالنا. درت البنات معلقه كبيره، انا عندي تما الخميره معجونه في ديك البواطه تسالات، بقات داك المعلقة، زدت عليها الماء دافي وخويتها. المهم معلقه كبيرة ديال الخميره ديال نتوما الخبز، وحبوب الخبز، وجوج ديال البيضات، و sachet ديال ال vanille، ونص كاس ديال الزيت. صافي اختي، هادو هما المكونات، وكتجمعوا بالمية دافيه. هاد ال beignet هذا ساهل وكيجي البنات رطب وخاوي ومفشفش، ما يشبعوش اختي منه الوليدات. راكم عارفين اختي الوليدات منين كيجيو من المدرسة ويشموا شي رويحه في الدار، هذيك هي السعادة عندهم. والله الا عرفتو، راويه قالت لي غدا ماما ندير لصحاباتي، قلت لها غدا دير لصحاباتك. صافي اختي، هنايا جمعتها بميها. المهم كنحاول ندلكها هكا واحد شويه. المهم العجينة كتجمع بسهوله، غير كتبان لكم هكا يعني تدلكات والمكونات نساجموا. صافي دهنتها بزويته وخليتها في بلاستيكه البنات تخمر، وعاد غندوز هنايا نصايب معكم ال nougat. هاد ال nougat البنات ديروهم لوليداتكم، اقسم بالله ما غتبقاي تشري ديال الزنقه. عرفتي ملي غتجربي هاد الوصفة اللي غنعطيكي، راه ما غاديش تبقاي تشري لهم هذاك الزنقه. عرفتوا انا راه كنت كنشريهم لراويه 400 غرامات، بشحال كيديروا البنات؟ والله ما عقلتش، 35 درهم ولا ماشي. هي اختي كتصايبي الحاجة على يديدات. كنتوما شفتوا انا راه قسمت الدجاج، حيدت الصدر، غادي نصايب لها بهم ال nougat، لا هي لا خوها، وشي حاجة مصايباها على يدي في الدار. وهادو راهم صحيين البنات، زوينين هكا للوليدات. ايوا المهم اختي، تبعي معايا الوصفه. خديت هنا صدر ديال الدجاج، راكم شفتوه، قطعته مربعات، درت معاه نص بصله وجوج دروس ديال الثومه، الا كانت عندكم ثومه poudre حسن، معلقه صغيرة ديال الموطرد، معلقه كبيرة ديال المايزينا، الملحة، الابزار، والتحميره، تحميره على حساب اللون، كتعطي داك اللوين هكا حميمر. صافي اختي، هادو هما المكونات كيف ما شفتوا. درت جوج فصوص الثومه، الا كانت عندكم البودر حسن، ومعلقة ديال النشا، معلقه صغيرة ديال الموطرد، نص بصله، وداك البطاطا البنات مسلوقه. شوفوا شفتوا ديك البطاطا مسلوقة كتعطي مذاق وقوام خطير لل nougat البنات، كتعطيهم واحد la texture خطيره. المهم البنات راه واعرة البطاطا، غير بقاو ديروها مع ال nougat، الا ما كنتوش كديروها ديروها. صافي انا هنايا غندير في بلاستيكه وندخلها للمجمد. وشوفوا انا هنا بغيتها الصراحة تجمد، هي من الاحسن مثلا هاد ال nougat تصايبوا هاد الخلطة هكا في الليل ولا في الصباح بكري، وإلا كنتو غديروهم للغدا المهم خصهم ضروري يبقاو شي 4 ولا 5 السوايع في فريغو باش كيجمدوا لكم. انا راه زربت عليهم حيت انا هنا غير بين ما خمروا لي ال beignet دزت كنصايبهم. يعني اختي مشيت هكا بالترتيب، والله القسم كيف ما مشيت بالمراحل في الكوزينة كيف ما مشيت معكم في التصوير. صافي هنا البنات كدوزو تضغطوهم كيف قلت لكم هاد الطريقة هذه، كتصايبوهم هكا في بلاستيكه وكديروهم في الفريغو حتى كيجمدوا، كيجيوكم ساهلين فاش كتقطعوهم كتقسموهم كيجيوكم ساهلين وكتخدموا بهم يعني مرتاحين، فهمتوا. صافي هنا شكلت واحد المستطيل متساوي، راهم ساهلين اختي، راه دغيا اصلا ديك الخليط كيمشي معاكم. صافي اختي وغادي ندخلها هكا المجمد. انا خديت هاد البلاطو غنديرها فوق من ديك البلاطو وغندخلها للفريغو، غنخليها بين ما نصايب ال beignets ونقليه ونصايب اتاي، حيت هنا البنات بالضبط راه كانت الساعة شي 5:15 بحال هكا، وراويه كتجي مع 6:30، يعني انا خصني منين ندخل راويه خصها يكون هكا ال goûter واجد، فهمتوني البنات، باش كتاكل. راكم عارفين خلاص ال programme ديما كنقولوا لكم كتاكل كتحفظ ضروري، خصها غير تاكل كتدخل تلقى الماكلة واجدة باش كتمشي تحفظ. كتسالي الحفاظه ديالها مع ديك 9 هكاك 8:30 على حسب شنو كيكون عندها في ال programme، وكنخدم معها انا بطبيعة الحال داكشي اللي غيتخدم، ولا الا كنت انا مشغولة كيخدم معها باباها. صافي كنكون موجده لها هكا العشاء. عرفتوا هاد الايامات شنو كنعشيهم؟ عرفتوا يا البنات كيحماقوا على المحمصه بالحليب، راه ولادي كيتسطاو عليها، راه كنديرها لهم الاغلبية تقريبا كل نهار، وحق الله البنات الا كنديرها لهم كل نهار. والبارح درت لهم الطاكوس، تعشاو بالطاكوس. البارح درت لهم المحمصه بالحليب، هاد النهار درت لهم النوغيت. صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم كل نهار اختي والرزيق ديالو، كل نهار وشنو. دابا النوغيت البنات كياكلوهم كيشبعوهم غير هكاك، راه بعد واخا كنبغي نديرو لهم في الساندويتش في الباكيت وداكشي كيبغيوهم هكاك. ايوا صافي اختي هذا ما كان. المهم هنايا كيف ما شفتوا هاد ال beignet هذا كنديرو هكا كنقسمو، طلقت العجينة. المهم اختي غير ما تديوش على الصداع، والله الا ما كنخلي فين نهرب من ولادي ملي كنكون كنمونطي كيديروا الطشاش حق الله العظيم. ايوا اختي صبروا مع اختكم ابتسام، ما عندكم ما ديروا. صافي اختي كيف ما قلت لكم هنايا دزت هاد ال beignet كيف ما شفتوا كتطلقوا، فاش تطلقوا العجينة ما تخليوهاش رقيقه باش كيجيكم منفوخه البنات. صافي كتخليوها هكا متوسطه، الحجم ديالها متوسط، وكنديروهم يخمروا. هنا درتهم في هاد المنيدل هكا يخمروا وغادي نغطيهم. صافي اختي ومني غادي يخمروا كيضاعف الحجم ديالهم، راه دغيا البنات كيخمروا دغيا اصلا راه باقي سخون الحال، راه دغيا كيخمروا ما كياخذوا معاك لا وقت لا حتى شي حاجة. صافي اختي غسلت المعينات هنايا فاش خدمت ونيطويت، ضروري البنات هاد الحاجة لابد منها اختي، مني كنسالي ضروري نيطوي داكشي اللي خدمت به باش كنلقى عاوتاني كنحيدو شي فين كان يجي شي. ايوا اختي و la vaisselle راه كاع ما كنخدمهاش هاد اليومين، عرفتوا راه الملحة تسالات ومازال ما جابهاش بدر، والله ما كيسالي البنات مع الخدمة وال stress والضغط، والله ما كيسالي. ايوا منين نخمروا غادي ندوز كنسخنوا الزيت مزيان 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 ضروري، والعافية تكون متوسطه ما تكونش سخونة مجهده بزاف، حيت البنات الا كانت مجهده العافية كيتحرقوا كيتحمروا لك وكيجيو من الداخل معجنين. صافي تسرد الطياب ديالهم راه حتى هو يعني من بين الاسرار باش كينجح معاكم. صافي اختي هنا كيف ما شفتوا غير كنديروهم كيتنفخوا وكنبدا نقلبوهم، ما كنخليهمش حتى كيتحمروا بزاف من واحد الجهة، كيجي حتى المنظر ديالهم ما زوين. صافي اختي كيف ما شفتوا كنستمر هكا كنبقى نقلبهم حتى كيبانوا لي خداو داك اللوين ذهبي، وصافي كنحيدهم كنفندهم في سنيده. انا السنيده البنات كندير فيها واحد ال sachet ديال ال vanille. ايوا صافي اختي وكيجيو زوينين وكيتوجدي هكا شي حاجة مختلفة لل goûter للوليدات. صراحة الله كل نهار ورزيقو، كل نهار شنو كيكتاب ندير لهم فيه. والله لا انا الاغلبية راكم زعما كنبارطاجي معكم تقريبا يوميا، كندير لهم هكا الوصفات، ولكن الاغلبية كتعجبهم حريشه مع الفرماج جبان، فهمتوا. كنديرها لهم شي مرات الفطور شي مرات ال goûter. خلاص شنو كيعجبهم مور الحرشه، بحال دابا الوليدات كيعجبهم البانكيك، كيعجبهم البانكيك. صافي الكريب، واخا الكريب كيعجب راه ويعطى الله ما عندوش معاه كيبدا غير يبزقو. ايوا صافي اختي كندير لهم كل مرة حاجة وصافي، باش ما تبقى حتى حاجة في الخاطر ديالهم، ولا ما يقولوش مين يكبروا يقولوا ماما كانت كتهلا فينا مسكينه كدير جهدها معانا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذه هي الحياة لابد ومؤكد. والله القسم الا كنقيلو بعدا حنا الامهات كنقيلو كنفكروا شنو غنديروا للفطور، شنو غنديروا لهم للغدا، شنو ياكلوا هذا النهار، شنو ياكلوا في العشية، شنو خصهم نوجدوا لهم، شنو خصهم حوايجهم توسخوا نصبنوا لهم، شنو خصهم. سبحان الله تفكيرنا وحياتنا كلها كتكون متعلقه بوليداتنا. ايوا اختي الله يحرم شي واحد من وليداتو اللي ما عندهاش الله يرزقها يا ربي الذرية الصالحة، وهادشي اللي نطلبوا من الله يا ربي، الله يجعلهم صالحين ومهديين يا ربي امين. هادشي اللي كاين البنات. المهم اختي غنستمر هكا، راه عمرت اتاي اختي صافي راه. قريب يطيب. ايوا اختي هذا ما كان، المهم غنستمر هكا بنفس الطريقة حتى نكمل كلشي. وغندوز هنايا كيف ما شفتوا هي الطريقة باش كنفندهم البنات هنايا في السنيده. كنفندهم البنات داك السنيده كندير فيها ال vanille كتعطي المذاق زويون. ايوا صافي اختي، وغادي نكمل وغادي ندوز نحط هكا الطبيله. راويه راه دابا وهي جات. ها انتم يا اختي شوفوا كيفاش جا ال beignet يا اختي، جا كيحمق والله البنات الا كيجي غزال. انا غنفتح لكم وحيده تشوفوها، كيجي غزال اختي وبلا زبدة وبلا حليب، كيجي واعر. المهم اختي اقتصادي وكيعطي كمية تبارك الله ما شاء الله كبيرة. شوفوا تبارك الله شحال عطى البنات ديال زعما كيعطي كمية زوينة. وشوفوا البنات كيفاش كيجي فن وخفيف خفيف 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 والرطب البنات. ايوا صافي اختي هنايا راه صافي وجات اتاي عمرتو كلشي. ايوا جيت لهنا وكنتصدم، شوفوا يا خيتي ولدي شنو داير لي في هذا ال séjour. عرفتوا البنات اللي ضربوا على المخاد ديرونهم، عرفتوا المخاد وال couvre-lit ديال بيتي ودبيت دراويه كيخليني حتى كنلمط الناموسيات ونجبدهم، ويجي يا اختي ويمشي كيطر ويشقلبهم، عرفتوا كيجبدهم هكا ويرميهم. عرفتوا كنبقى غير نشوف فيه شنو ندير له، ما كنلقى ما ندير له، كنعيا نقول له ولدي ما تضيعش المخاد، ولدي جلس، والو. عرفتوا كيخليني حتى كنستفهم. انا راه كنت في الكوزينة ما عليا ما بيا عند بالي الدري كيتفرج، كنطلع عليه كيبان لي كيتفرج، وغير داك اللقطة اللي صورت معكم صافي اختي دار شغلو. ايوا هادو هما الوليدات الله يحفظهم وصافي. الصراحة كيديروا الاجواء في الدار. صافي اختي هنايا دزت جمعت ال séjour كامل، وهنايا راه جات راويه. ايوا غادي ندوز نحط هكا، نحط ال goûter اللي قسم الله من رزيق. ها هو اختي البويس اللي كيدور. عرفتوا شنو دار على داك السفنجات وكيعضهم الحبيب. ايوا اختي هكا بغيت نصور لكم هكا هاد الاجواء. راويه غير كتدخل كتبدل هكا البيجامه ديالها. ايوا صافي اختي، وغادي نجلس انا ووليداتي ونشارك معكم هاد الاجواء الشعبية على طبيعتها. صافي حطيت لهم غير داك ال beignet. ويا اختي هاد الفيديو عييت اختي نتقاتل باش ندير لك المونتاج بلا صداع. شوف الحبيبة ديالي، راني اختك حبيبتي وما برانياش عليك الغزالة ديالي، راني اختك اختي اللي كاينه راكي عارفه. ايوا صبري مع اختك وصافي، تشاش ما علينا الحمد لله. صافي اختي هنايا جلست مع وليداتي، بطبيعة الحال انا ما كليت حتى حاجة، غير كنقابلهم وكنبرد لهم اتاي ونعطيهم. ايوا صافي اختي هنايا كيف ما شفتوا جالسين كياكلوا، عرفتوا المتعة عندي فاش كنصايب لهم شي حاجة كتعجبهم وكيتمتعوا بها صراحة. الله والله الا المتعة الحمد لله. الله لا يحرم شي وحده من هاد اللحظات مع وليداتها. هذا ما كان اختي، والله يحفظ لي وليداتي ويحفظ لكم وليداتكم يا ربي امين. صافي هنا اختي دخلت جبت داك ال nougat، لقيتو اختي مازال ما جمدش حيت عرفتو راه دغيا راكم شفتو. صافي درتو في الفريغو واخا هكاك ما يعني شد راسو شوية وصافي. هو الصراحة الله فاش كيجمد العدد، يعني من الاحسن خصو يبات ليلة كاملة. ملي كيجمد البنات هاد الخليط كتقطعوه هكا طروفه كيكونوا قاصحين، فاش كدوزوهم في الطحين والبيض وال chapelure كيكونوا البنات عمليين، يعني ما كياخذوا كيشتا بزاف د البيض وداكشي. المهم البنات هنا بالنسبة لهاد ال chapelure ضروري تستخدموا هاد ال chapelure البيضة راه كتباع البنات في الهريات ولا في المحلات، ما تاخذوش هذيك دبيم داك المحمره ما غاديش تعطيكم ديك الشكل وديك القرمشه ديال ال nougat، فهمتوا؟ هاد البيضة زوينة. ايوا صافي اختي هنا شوفوا كيفاش في الاول عذبوني، في التالي عاد عرفت لهم التقنية. المهم هنايا كندوز كنفندهم هكا في الطحين وكندوزهم في البيض وكندوزهم في ال chapelure. صافي اختي ديال الطريقة. وهنايا نتوما شوفوا حتى كنحطهم وعاد غنبقى نشكلهم. هذه الطريقة اللي لقيت باش يجيوني على داك الشكيلات مربعين. صافي غنستمر هكا بنفس الطريقة. هنا كيف قلت لكم غندوز عاوتاني ندهن شوية يدي بالزيت. والمهم في التالي ما صلحليش داك المربعات، غادي نبدا نهز هكا الكمية من طرف ونخدمها وصافي. وبهاد الطريقة هذه تقدروا يعني بلا ما ديروهم لا في مجمد لا والو، انا درتهم في المجمد زعما باش يجمد داك la dinde، ونقطعوه كيف قلت لكم طروفه اللي يكونوا قاصحين ونخدمهم يعني بارتياحيه، ولكن ما ماشي مشكل. حتى هاد الطريقة هذه صراحة جات زوينة. المهم اختي فاش كتكوني في الكوزينة ضروري ما تلقاي الحلول، لا بد ومؤكد. صافي هنايا دزت كندهن يدي غير بشوية ديال الزيت باش ما كيلصقش ديك الخليط في اليد، وكندوزوها نتوما كما باين لكم في الفيديو. في الاول كندوزو في الطحين، وموراها كندوزو في كيسميتو في البيض، وموراها في ال chapelure. صافي اختي تكملت هنا الكمية كاملة، ها نتوما قاديتهم. شوفوا تبارك الله والله الا درتهم كبيبرين وعطاو كمية زعما تبارك الله والله الا عطاو كمية زوينة. وكيف قلت لكم من هادشي كامل كتصايبي واحد الحاجة بيدك لوليداتك، يعني كتعرفي شنو كتعطيهم في داك الحاجة. صافي اختي هنا درت الزيت سخن، بغيت نديرهم لهم في ال air fryer، وجات رابية قالت لي لا ماما انا كيعجبوني مقليين، حيت ديك النهار شريتهم ومن برا واجدين وصايبتو درتهم لها في ال air fryer وما عجبوهاش، قالت لي لا ماما انا بغيتهم مقليين. ايوا اختي ما عندك ما ديري لوليدات هما هادو. صافي دزت قليتهم لهم هكا. ايوا صافي اختي هنايا ملي غنكملهم كاملين وغادي نبارطاجيهم معكم. عرفتوا البنات راه جاو فنين اقسم بالله العلي العظيم، ماشي زعما كنشكر لكم، جربوا الوصفة بالتفصيل كيف ما مصوراها معاكم، وكونوا متاكدين البنات غادي تعجبكم وغتعجب وليداتكم، وكيجيو حسن من ديال الزنقة. والله البنات الا كيجيو حسن من ديال الزنقة، تاكلوهم وترحموا لي عليهم الوالدين، كيجيو فنين ومقرمشين. انا في التالي في المقطع التالي انا غنصور معكم، غادي غندوق وحيده باش تشوفوا البنات كيفاش كتسمع القرمشه ديالهم، كيجيو واعرين. زعما غير ديروهم لوليداتكم راهم شي حاجة اللي غزاله وما كياخذوش نهائيا الوقت. انا اختي سمعوا التقرميشه، هانتوما بسم الله. واعرين البنات واعرين. مقرمشين فنين. ها انت اختي شوفي كتصايبي شي حاجة لوليداتك في الدار.